اختي شوميشه، يا محلى لبسك المغربي. هذا قفطان ديال المبرة اللي هي القطيفة. قطيفة. ولا القطيفة. هذا قفطان ديال المبرة مخدوم بالصم اللي هو الصقلي الحر. وهذا هنا معمول بالضفيرة والعقاد، الخدمة ديال المعلم. وهذا الطرز الرباطي، هذا اللي معمول هنا على الكتاف لأنه الصدر ما فيهش الخدمة، كنسميوه تخمال ولا الشمار بحسب فين حنا في المغرب. هو كيجي هكذا ملفوف حول الظهر، وفيه واحد نفس الشوكه، هاد الشواكي اللي هنا كتكون في الظهر هكذا قابطه. وهذه الشوكه وخلاص، هادو الطوينكات ديالها. سيده شوميشه، احكي لنا شوية على البسطيله هذه الجميلة اللي حضرتيها النهار اليوم. شوف، حنا اليوم فرحانين وهذا اول نهار في رمضان، واختاريت هذه الاكلة ديال البسطيله لانها من الاكلات اللي يمكن لنا نقدموا لضيوفنا العزاز. هذه بسطيله اللي كتكال حلوة ومالحه، فهذه كنقولوا لها بسطيله بالدجاج واللوز. على اساس كاينين انواع اخرين، كاينه البسطيله اللي غير بالدجاج تكون محمضه، كيكون مع العصير الحامض، نلقاوها في مدينة تطوان ونلقاوها في مدينة اسفي. وعاد كاينه البسطيله تاع اللوز، غير اللوز بوحدو. غير اللوز بوحدو. هذه كتقدم كطبق اولي، وهذه بسطيله رباطيه كتقدم في مدينة الرباط. الرباط. هذه ديال فاس، ديال اهل فاس، وهذه هي اللي غادي نقولوا راها معروفة. معروفة في كل انحاء المغرب. فكرة رائعة، منظر جميل، نشكرك جدا.